سيدنا السلام عليكم، مرحبا بكم في نهار جديد، ولكن ماشي شي هو جديده هاد المره هادي، غير حلقه جديده. بغيت نبارطاجي معكم ان بتي سيجور اللي دوزناه من بعد جوست ابري الكونفينمون. كيف الناس عينا ضقنا بغينا نخرجوا نشموا شويه ديال الهواء، مشينا لا ميديتيراني نطلعوا عليها ونشموا شويه ديال الهواء ديال البحر. نتمنى تكونوا مزيانين وبخير. انا تسنيت تسرى الكونفينمون عاد بارطاجي معكم هاد لا فيديو هادي بور نو با فو نارغي. يلا هادوك اللي غيقولوا لي تونو نارغ وهادي دونك ها انا تسنيت تسرى الكونفينمون عاد حطيت لا فيديو. غير ما تثبتوش بزاف مع الصوت والصوره لحقاش راه ما مطابقينش، حيت الصوت باسكو كان الريح بزاف وكانوا الدراري حدايا ولادنا الصغار كيلعبوا دونك كاين الصوت ديال الدراري الصغار كيديرونجي شويه، دونك داكشي علاش حيت الصوت. وما كنت كنقول حتى شي حاجه اللي مهمه، غير انني مشعكه وان الريح كاين بزاف. دونك فوالا انا مشيت مشينا مانوسك، هي لا بروميير ديستيناسيون. تما كاينه ما بيل سور، مشينا طلينا عليها واستفدنا من داك النهار اللي دوزنا معها. واحد النهار كانت فيه شميشه ولي استفدنا فيه شويه. مشينا لو بارك هذا اللي قدامكم اللي كتشوفوا دابا لي فاناد. سي ان بارك تري سامبا زوين. هي هاد المدينه هادي مانوسك صغيره ما فيهاش البحر، ولكن فيها هاد لو لاك هذا ولا هاد لو بارك هذا اللي تيلمون بيان في كو با بيزوان دالي مثلا مارسي باش الواحد يتبحر. تمشي غير تما مصاوب مزيان نقي. حنا مشينا كي قلت لكم جوست ابري الكونفينمون، كان باقي سي با اوتوريزي. كانوا شي وحدين كيعوموا ماشي بزاف، قلال بزاف. ما صورتهمش بطبيعه الحال لحقاش كنحترم الخصوصيه ديال كل واحد. كي انا ما بغيتش لي صورني دونك انا ما نصورش الناس. دونك فوالا كاين شجيرات في هذا البارك هذا، شجر ديال التوت لقيناه دونك كلينا زوين حلو، ما عرفتش واش كيتكل ولا لا، مي حنا لقيناه بنين دونك كلينا منه. فوالا دوزنا الصباح تقريبا 2 الدراري لعبوا. كاينين دي بارك دو جو فيه نيت في هذا البارك هذا، دونك الدراري لعبوا نقزوا شويه، استفدنا. كانت شميشه لحقاش الجو كان خايب وكان داك اليامات كيقولوا الشتا غادي تكون كل نهار، دونك حنا غير كتبان لنا الشميشه. فيك سي بتيت فيل فاسيل تمشي زعما تخرج الدور وترجع للدار. دونك مشينا تسالينا شويه فيه، درناه مزيان. اللي مشى المانوس يقدر يمشي لهاد لو بارك ديال لي فاناد. فوالا نخليكم تشوفوا، انا ما نهضرش بزاف لحقاش كنعيا غير الصوره معبره جدا. المهم كيبان لكم الجو كان مغيم، كنا خايفين حتى طيح اي لحظه. كانت كطيح هكا مره ولكن ملي كيطيح داك الرعدات الخايبين اللي كيتلزقوا. وفيكم ما كانش عندنا بزاف ديال الحوايج ديال الشتا، اون با بريفي اوطون زعما دو بلوي ولا هذا، دونك خديت شويه ديال الحوايج ديال الشتا. ديك كنا مره كندخلوا للدار، مره كان كيفوت الشتا كنعاودوا نخرجوا شويه في العشيه، ساعه ما كان هكا ساعتين وكنعاودوا ندخلوا. من مور لي فاناد مشينا لو موندور. لو موندور هذا واحد سي جوست لا فيو اللي زوينه بزاف. المهم انا صورت لكم شنو كاتبين عليه، مي انا اللي عجبني هو لا فيو ديجاجي من هذاك لو موندور، من هذاك من راس الجبل. فوالا اللي كتبان هي بالعين المجرده احسن بزاف من اللي كتشوفوا نتوما في الكاميرا. دونك واخا هكاك صورتها هي ما كتبي. المهم فكرتني انا في البلاد عندنا في المغرب في صفرو فين كاين دار جدي الله يرحمه. ملي كنمشيو ملي كتطلق عينيك لا فيو لي ديجاجي، كتشوف الجبال، كتشوف شجر الزيتون، كتشوف. دونك هادشي فاش فكرتني من غير هاد الصور هذا ما عندناش حنا في البلاد، ولكن المهم هنا كاين. ولكن الجو والبيئه الطبيعيه وداكشي كيشبه شويه المغرب حتى هكا التصاور هادو. المهم انا بارطاجيتو مع بابا قبل وقلت ليه فكرني بزاف في المغرب هاد البلاصه هادي. المهم الجو الميديتيراني هكا داير، واخا الجو خايب مشينا كمان استفدنا. من مور هادي مشينا لا فيرم دو تيتو، هي جات شويه خارجه. مشينا للحميرات حاشاكم، ومن ثم مشينا رجعنا للدار. او لو لوندومان شدينا طريق المارساي. بون مارساي البنات ولا مارساي ايها المشاهدون ايتها المشاهدات، سي اون فيل اللي كنت باغا نفيزيتيها من جيت لفرنسا. دونك صافي 6 و 7 وانا كنت باغا نمشي. مدينه اللي معروفه بزاف وزوينه بزاف، ما نكذبوش على بعضياتنا، ولافه بالجو ديالها وعندها واحد الجو غزال. المهم من زهرنا صبحات شميشه. دونك ولكن ابارتيغ دو هذا النهار هذا كان يوم السبت فاش خرجنا
الجمعه تقريبا ما درنا حتى شي حاجه باش كان النهار كله فيه الشتاء. لا خرجنا شويه، المهم ما عقلتش هذا السبت دو توت فاصون كانت فيه شميشه، دونك خرجنا مشينا. ما مشيناش السبت يا ربي، مشينا حتى للحد. انا بديت كنتلف نهار الحد مشينا. دونك كي قلت لكم كان الجو مزيان، كانت شميشه. دونك خرجنا مشينا نيشان لمارسي، ما بعيداش بزاف على مانوسك، ساعه ديال الطريق. ومشينا هنا فين كتشوفوا غير خرجنا من ما عرفتش واش لوطوروت هذيك ولا ماشي لوطوروت، غير لا روكاد واقيلا ما عرفتش. المهم الطريق خرجنا من الطريق نيشان. خرجنا في الكارتي اغاب. وانا شي با غيد توريستيك، غادي نحمقكم غادي نحمقكم. انا اللي كندير هو كنبارطاجي معكم داكشي اللي تفرجت فيه وداكشي اللي شفتو بعيني، بالطريقه اللي شفتو بها واللي عجبتني غنقولها، اللي ما عجبتنيش غادي نقولها. دونك حنا هنايا في ورا الكارتي اغاب دابا فين كاينين. من بعد غادي نمشيو غادي تشوفوها في الكاميرات فاش راني صورتها باش زوينه هاد لا فيديو. سي كو كي قلت لكم تصوير ديال ان اماتور، ديال شي حد اللي باغي فيزيتي، وهذا ماشي داكشي اللي كيبان في التلفازه كيصوروا غير الجوايه اللي بغاو. المهم كاين شي حوايج ما صورتهمش، جي با فيو لا بين باش نديرهم. دونك حيدتهم من لا فيديو، مي بحال هكا زنيقات ولا هذا. قلت علاش لا، حيت ماشي كلشي كيبري، كلشي زوين، كلشي غزال. كاين بلايصات اللي شويه مسخين، كاين اللي عاديين، كاين اللي نقيين بزاف وزوينين بزاف. دونك هنايا غادي ندخلوا في بحال قلتو في الحي ديال العرب. هنايا هادشي كامل دو توت فاصون سي تقريبا سي الكارتي اغاب. غادي نقلبوا غير فين نستاسيونيو، ومن بعد ملي غادي نفوتوه غنحطوا غير الطوموبيل وغادي نرجعوا على رجلينا باش نشوفوا على خاطرنا. المهم ماشي في هذه البلاصه هذه، مي غادي تشوفوا من بعد داكشي اللي غادي نصور لكم. هنا غادي تبدا السويقه بحال السويقه. المهم هاد البيعه كيخرجوا الحوايج ديالهم على برا. المهم كان ستريس شويه او فولون، جاب الله ماشي انا اللي صايقه. كي كتشوفوا الحوايج محطوطين على التروطوار وعلى الشانطي على برا من التروطوار. مي فوالا، مرحبا بكم في لي كارتي اغاب ديال مارسي. كي كتشوفوا في لي زيماج. المهم ما نقدرش نحيد كلشي. الاغلبيه دايرين لي ماسك ديالهم لحقاش باقي الدنيا باقيين شويه الدنيا مرونه. دونك لا غادي نقلبوا على البلاصه وغادي نرجعوا لهاد البلاصه اللي صورت دابا. ما غاديش نصور كلشي بطبيعه الحال، ولكن غادي نصور غير مقتطفات على داكشي اللي شفت وداكشي اللي عجبني. داكشي اللي عادي بحال عندنا في المغرب، بحال هادو اللي شفتوا الحوانت مخرجين الحوايج، ما كاين لاش نصورهم، صافي راكم شفتوهم. ومن بعد غادي نمشيو لو مارشي دو سوليي. لو مارشي دو سوليي هي قيصريه بهذا لو تيرم هذا ديالنا ديال المغرب. كتدخل كاينين مالين التواب، مالين الماعن، مالين هادي غير هي كان فيها من كل شيء، فيها العطار، فيها كل شيء. المهم الحصول كاع داكشي اللي عندنا في المغرب كاين هنايا في مارسي في لو مارشي دو سوليي. شنو اللي بغيت نقول لكم، ما غاديش نصور لداخل حيت تالمون فيها الناس وما كاين لاش نصورها. كي قلت لكم قيصريه، انا كنعت لكم شنو فيها. دونك ما جي با فيو لا بين باش انني نصورها، دونك ما صورتهاش. دونك هنا كنقلبوها على بلاصه باش نحطوا الطوموبيل وغادي نرجعوا فيت في. انا غادي ندخل نتقدى شويه، وما بيان سور هما كانوا معنا هذا النهار هذا في مارسي. دونك كنديروا دوره شويه. هما اللي وراونا حتى مشينا معاهم الا بغينا نقولوا، هما اللي وراونا مارسي باسكو مانوسك ما بعيداش بزاف، هما كيمشيو بلو سوفون. هاد البلايص اللي كيبانوا لكم دابا مني دخلنا تقريبا سيتي لو سونتر، زعما لو سونتر دو مارسي. ما فيهاش شي حاجه لي اكسترا اوردينير. ديور عادي، فان ديور العمارات كاينين بزاف. باغ كونطخ
في لو سونتر فيل بزاف ديال العمارات انورم. هذا هو لو مارشي دو سولي، ها هي باينه الدخله باينه هادشي ديالنا. دونك هذا هو لو مارشي دو سولي. ما غاديش نصور كي قلت لكم حيت عامر فيه الناس بزاف وانا ما باغا نصور حتى شي حد بالسيف عليه. دونك فوالا ما غاديش نبقى نطلب كل واحد واش نقدر نصور ما نقدرش نصور، دونك درت من ناقص. وهذا هو لو سونتر فيل دو مارسي. فيه هادشي ما كاين شي حاجه اللي كي قلت لكم ما فيها شي حاجه لي اكسبسيونيل. دونك هنا المهم خليكم تسمعوا الموسيقى ولا نكمل لكم. دونك فوالا هذا كان كي قلت لكم هادشي كامل محسوب على سونتر دو مارسي. ومن بعد مشينا ديستيناسيون لو بور اللي هو معروف بزاف بزاف، لو فيو بور دو مارسي. il est vraiment très très joli, très beau comment c'est fait. الماء الوسط دايرين به العمارات مي l'architecture elle est bien faite. Le port il est propre, enfin il y a des endroits moi j'ai pas voulu filmer داكشي اللي خايب داكشي اللي موسخ وهذا parce que ça fait mal au cœur. quand soit فرنسا ولا فين ما كان في اي بلد كاين ولا بد الناس اللي ما كيحترموش واللي كيوسخوا. دونك فوالا هداكشي جي ايفيتي دو لو فيلمي باسكو سا سير ا ريان. انا صورت غير داكشي اللي زوين واللي عجبني بزاف واللي بغيت نخليه ليا سوفونير. دونك فوالا كي كتشوفوا يا لو فيو بور او ميليو ودايرين به داك العمارات بحال هكاك وكاينين ديوت وكاينين المهم سي تري تري جولي. انا غنخليكم تشوفوا يا دي باتو بور فيزيتي ولكن تالمون كان زحام وحنا معنا الدراري الصغار اون با الطون باش نشدوا الصف وما كانش عندنا لي ماسك نون بلو باش عاد نمشيو نشريو لي ماسك باش ما نكتبش على راسي. دونك درنا منهم من ناقص. كاينين دي بتي باتو موش ولا دي باتو بيس ولا ما كيسميوهم هما عندهم كياخذوك من ان بوين ا تو ترافيرس جوست هكاك غير لا لارجور ديال لو فيو بور وكتحطوك كياخذوك من لو بوين ا للبوين بي زعما غير زعما ان بتي تراجي باش ما ديرش الدوره كامله. مي ما كانش عندنا لي ماسك دونك ما خديناهمش وصافي. هادشي علاش دونك فوالا غنخليكم تشوفوا معايا هاد لي زيماج اللي زوينين بزاف ديال لو فيو بور اللي معروف بزاف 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 على الصعيد العالمي ديال مارسي. فرانشمون il mérite هاد الصيت اللي عاطين ليه باسكو فريمون سي بروبر سي جولي سي بيان في. ومالي الحوت ماشي بحال اللي عندنا تسمحوا ليا ولكن سي فري نقي ما كاين لا خنز لا وسخ لا حتى شي حاجه. ما كنهضرش على كلشي بحال هكا في المغرب مي بون يانا با مال. هذه اللي كنصور لكم سي الميغوار. كاين واحد المرايه كبيره في لو فيو بورنيت اللي كتغطي واحد شويه فوالا كديرين بها الظل مي سي تري جولي اوسي جو تروفي كو سيتي تري جولي. دونك جو لي فيلمي انا واسحاق الاخرين مشاو قدامنا وبقيت انا واسحاق تابعينهم غير بشويه باش بور كو جو بروفيت ونصور بلا ما نديرونجيهم. فوالا كي قلت لكم هنا الناس شادين الصف باش ياخذوا لي باتو باش يمشيو من ان بوين لان اوتر ولكن لو ماسك الي اوبليغاتوار وحنا ما كانش عندنا دونك مشينا على رجلينا. بون واحد النقطه دابا ملي كيبانوا ليا اليوت اولا اليخوت الصغيره ولا باطويات صغار ولا هادي ملي شفتهم هنا عجبوني بزاف ولكن ملي غادي نمشي لموناكو وغادي نمشي لبلايص اخرين غادي نقول بصح واو. المهم غادي نخليكم المهم في الفيديو الاولى هذه غادي نحبس لكم غير في مارسي لحقاش سينو غادي تجي الفيديو طويله بزاف. دونك قررت انني نشارك معكم كل شيء
حتى هاد الحوتات الصغار اللي كيبانوا تحت الماء تا هما تشاركتهم معكم باسكو سي تيلمون جولي، ودرت بحال الدراري الصغار حتى انا تفرجت فيهم وبقيت حاضياهم شحال. المهم غادي نبارطاجي معكم غير النص، غادي نبارطاجي معكم حد مارسي، وفي لا فيديو الجايه ان شاء الله جو في اسيي ندير كلشي اللي بقى في هذيك لا فيديو، باسكو انا مارسي كانت هي لا ديستيناسيون اللي كنت باغيه نمشي ليها واللي كانت عجباني، و جو سوي با ديسو الحمد لله عجبني الحال وشفت بعويناتي وكنبارطاجي معاكم. فوالا دونك لو فيو بور كيسالي هنايا. من بعد في مارسي كاين بزاف ما يتشاف كي قلت لكم، انا ما شفتش كلشي، ما شفتش كلشي باسكو النهار ما غاديش يقدنا باش نشوفوا كلشي، واخا غادي نرجعوا ملي غادي نساليو الدوره وغادي نكونوا راجعين فحالنا غادي نرجعوا نباتوا ليله في مارسي، مي ما خرجناش حيت وصلنا بالليل ويلاه الدراري خاصهم يدوشوا خاصهم ينعسوا. دونك معايا الدراري صغار معايا وليداتي صغار، ما يصلحش تخليهم نهار كامل وهما خارجين. دونك قلت لكم انا هاد اليوت ولا هاد الباطويات انا هنايا شفتهم جدي ايميرفيي، ولكن من بعد من غنمشي موناكو سان تروبي كان غادي تشوفوا بلي راه داكشي ليفل طالع بزاف الهاي ليفل في داك البلايص. دونك هادو كانوا طاكسيات صفرين ناري كنضحك، هادو زوينين ولكن الاخرين كانوا احسن. ديال سان تروبي فاصون داك البلايص اللي كيمشيو من لي ستار، ولا موناكو لي بور لي ريش بور لي ملياردير داكشي. دونك النيفو طالع بزاف بزاف. وبغيت نقول لكم الفيديو القادم ان شاء الله غادي تشوفوني وانا في لو تابي روج ان شاء الله، الا كتاب غادي نديرو لكم في لا فيديو. وليت مشهوره بزاف وانا نمشي لكان، قلت علاش لا انا نصور في التابي روج. هاد التصويره هذه اللي كتشوفوا هنايا كاين، هذا سي لو سونتر فيل كي قلت لكم. مشينا تغدينا تما، كاين بزاف ديال لي فاست فود حلال بحال الشكل ديال ماكدو، نقيين بزاف وزوينين. ما بارطاجيتش لا سميه لا شنو كلينا لا حتى شي حاجه، باسكو هادشي ما جو با لانتيري. اللي بغى يسول على شي حاجه على في الكلينا حلال فين كاين بلايص زوينين حلال وهذا يسولني في لي كومونتير، وانا ليكسبيريونس ديالي شوي بريت على بارطاجي بكل شفافيه ومصداقيه حتى حد ما كيخلصني على الكونساي. دونك نيزيتي با، اللي بغى يمشي لمارسي وبغى يعرف شي حاجه اللي قديت نجاوب عليها غادي نجاوب عليها، اللي ما قديتش نجاوب عليها غادي نقول له سمح لي ما شفتهاش. دونك من بعد ما تغدينا وارتاحوا الدراري شويه، كنا موعدينهم اننا غادي نمشيو لا بلاج. دونك فيكو كاينه الشميشه ما نقدروش نقولوا لا باسكو وعدناهم. فوالا ديستيناسيون لا بلاج دو مارسي. دزنا من الزنيقات باش نبارطاجي معكم اونكور اون فوا داكشي اللي الكاميرات ديال التلفازه وهذا ما كيبارطاجيوهمش. ماشي شي حاجه اللي خايبه، مي بالعكس كو جو تروف كو سي جولي. شويه ضيقين زنيقات مي معليش تيلمون سي بيان في. انا بعدا ما كنملش لحقاش جالسه في الكوتي باساجي، ولكن اللي صايق راه شويه ستريسي معليش، سي بور لا بون كوز. دونك لا سي ديستيناسيون لا بلاج. هاد لا بتيت فونتين علاش صورتها ما فيها حتى شي حاجه ديكسيبسيونيل، ولكن بغيت نقول لكم بلي كسوا مارسي ولا من بعد غادي نمشيو جوست ابري مارسي كاينه اكس اون بروفونس ولا لي بتيت فيل هكا اللي زعما اللي لاصقين هكا على بعضياتهم.
ماشي بارتو، غير في هاد لا ريجيون هادي لي فونتين عندهم بزاف شي بلايص اللي ما كتكونش متوقعهم. لا قدامنا نيشان لا وسي اون فونتين، فين ما كاين شي رومبوان ولا شي حاجه اللي جا وسط العمارات ولا الديور هذا الزنيقات اللي ما كتكونش كتنتظر انك تلقى فيهم شي حاجه، كتلقى اون بتيت فونتين. جو تروفي سا تري سامبا وزوين و ابيزون. المهم هنا غلطنا في الطريق، غادي نديرو دومي تور وغادي نرجعو نمشيو نشدو الطريق ديال البحر. هاد ليغليز اللي كتبان لكم اون فا لا فيزيتي ان شاء الله جوست ابري لا بلاج. سي اون ايغليز تري تري كونو. شنو كيقولوا ليها؟ سي ليغليز نوتر دام دو لا غارد. Elle est très connue. اللي كان مشى ديجا لباري ومشى لساكري كور سي الميم برانسيب. جات عاليه في راس ديال الجبل ولا اون فاليز ولا ماشي غادي نقول لكم، وكتطل على مارسي كلها. مي ا مون افي نوتر دام دو لا غارد ا مون افي كانت مديوره بور لا غارد، والله اعلم ما قريتش عليها باش ما نكذبش عليكم. اللي بغى بلوس دانفورماسيون كاين سيدنا جوجل عنده لا ريبونس اتو. انا اللي عجبني فيها هي انها جات عاليه وكتطل على كل شيء. المهم من بعد غادي نشوفوها وغادي نقول لكم وغادي نهضر عليها بلوس. دابا ديستيناسيون قلت لكم البحر باسكو انا برومي اوز انفون الا كان الحال مزيان غادي نمشيو للبحر. دونك دابا ما غاديش تلقاو منا الا ما مشاوش للبحر. وحنا وصلنا لا بلاج دو مارسي. سي une très très grande plage. Elle est très très bien faite. كي كتشوفوا من هنا دونك الطوموبيل غادي تمشي شحال ما عرفتش صورت كلشي ولا لا، ولكن elle est tellement grande que ما فيهاش الزحام. تقدر تجلس فين ما بغيتي. elle est très spacieuse, elle est très propre. quand je vois les plages propres comme ça كيبقى فيا الحال على لي بلاج د المغرب. ما كنقولش كلهم مي يا دي بلاج اللي فريمون الا مشيتي بالليل كتحشم، فهم بالليل الا مشيتي في العشيه شويه معطل كتحشم على ليطا اللي كيخليوها الناس. ماشي الديفو في لا بلاج ولا في المغرب ولا هذا، من الناس خاصنا نوعاو شي شويه. دونك ما نهضرش بزاف باش ما تقولوش كنبلابلابتي بزاف، مي بون خاصنا نوعاو شي شويه ونقيو بلاصتنا باش غدا ملي نرجعوا نلقاوها نقيه. هاد لا بلاج هادي سميتها لا بلاج دو بروفيت. جو كوا كي سي لا سول بلاج ديال مارسي باسكو هاد لي فيل اللي كاينين كاملين على لا كوت. الا بغيتي تاخذ طريق الساحليه كي كنقولوا كتمشي الطريق كامله على البحر على كاع هاد لي فيل اللي غادي نقول لكم من بعد. كاينه سوا تاخذ لوطوروت سوا روت ناسيونال عاديه سوا تمشي على لا كوت، وكلها زوينه، كلها بحر نقي ومبيان ومخدوم مزيان على حقه طريقه. دونك فوالا غادي نمشيو لا بلاج وغادي نقول لكم واحد لا بارتيكولاريتي ديالها. Bon, on est arrivé. هذه هي لا بلاج. فيها لا بارتيكولاريتي ديالها هي فيها هاد البلاصه فين حبسنا حنا فيها اون بارتي اللي فيها الربيع بحال اللي كتشوفوا، و لوتر بارتي تقدر تجلس في الربيع وتمشي تعوم مع راسك وترجع اون باسون باغ الرمله بيان سور كاين الرمله، ولا تجلس في الرمله كيف ما بغيتي. دونك حنايا اختارينا نهبطوا للرمله باسكو الدراري صغار خاصهم يبنيو لي شاطو، راكم عارفين داكشي اللي كيتبع البحر كله. وكاينه هاد لا بارتي هادي كي كتشوفوا الدنيا خاويه كي قلت لكم سيتي جوست ابري لو كونفينمون. الناس كانوا باقيين ما كيخرجوش بزاف، لا بلاج تقريبا خاويه ما فيهاش الناس بزاف. دونك خدينا راحتنا وجلسنا مع وليداتنا لعبوا، ولكن كان شويه ديال الريح دونك رجعنا دغيا مشينا بحالنا. هذه اللي كتشوفوا هي سي نوتر دام دو لا غارد، هي ليغليز اللي غادي نمشيو ليها. بون خدينا عاوتاني الطرقان الصغار باش نوصلوا ليها. ما صورتهمش كاملين لحقاش واحد الوقيته كيولي كلشي كيتشابه. لي زوين في هاد ليغليز هادي هي ان الطوموبيل ماشي بحال ساكري كور، هذه الطوموبيل كتوصل بيك حتى الفوق تقريبا، ما كيبقاش لك بزاف ديال لي مارش. علاش كنقول اشاك فوا ساكري كور باسكو اللي مشى ليها راه عارف شحال فيها ديال الدروج. دونك بلا ما نهضر عليها تنمشي لباري ونصورها لكم.
دونك فوالا لا فيو مانيفيك على مارسي كامله من كاع لي كوتي. هذاك الباركينغ اللي كيبان هو لو ديرني، مي كاينين بزاف الا بغينا نقولوا كوم سي دي زيتاج، كاين بزاف ديال لي زاغي ديال الطوموبيلات. اللي بغى يطلع بزاف على رجليه يطلع، اللي ما فيهش وما قادش اللي بحالنا طلعنا حنا حتى تقريبا لو ديرني، ماشي تقريبا سيتي لو ديرني باركينغ. و تما حطينا طوموبيل وكملنا غير شويه على رجلينا باسكو معنا الدراري دغيا كيعياو دغيا كيملوا، ماشي بحال بنادم كبير. دونك ولادي انا دغيا كيقول لك صافي، او سورتو كو لي كوزان مشاو فحالهم وبقينا غير حنا. دونك ils étaient pressés pour rentrer à la maison باش يلعبوا مع ولاد عمتهم. Donc voilà la vue magnifique de Notre-Dame de la Garde. ما صورتش من الداخل باسكو لي زيغليز ما كيتشابهوا. Ils sont beaux, ils sont jolis, ils sont belles, pardon, c'est une église. Ils sont jolis. ما كاينلاش نصور داخل باسكو الناس كيدخلوا يعبدوا الله ديالهم. دونك ما غاديش نمشي نفيلميهم. اللي بغى يتفرج التصاور ديالها سميتها نوتردام دو لا غارد، يدخل الانترنت يتابيهم غادي يلقى لي زيماج. فوالا لو فيو بارك كيبان حتى هو من الفوق. دونك كتبان مارسي كلها من كاع لي كون ديالها. دونك نتمنى ما نكونش طولت عليكم، تسناو الفيديو الجايه ان شاء الله قريبا جدا جدا اللي غتكون فيها سان تروبي، موناكو، بلان دو شوز، كان اوسي، وغادي تشوفوني في الطابي روج ان شاء الله. الي تسناو لا فيديو بروشين ان شاء الله، وفي امان الله القاكم كيف العاده.